تخيل هذا المشهد معي: ليل هادئ، سكون مطبق يلف المكان، وأنت تطفئ الأنوار وتهم بالنوم بعد يوم طويل مرهق. لكن قبل أن تغمض عينيك تشغل القرآن بصوت خافت وتتركه ينساب في الأرجاء كنسيم رقيق يداعب روحك قبل جسدك، ثم تغفو وتنام والقرآن لا يزال يتلى. تتردد الآيات في أركان غرفتك، وربما لا تدري أن هذه اللحظات التي غفوت فيها كانت لحظات يحدث فيها ما هو أعظم مما تتصور. هل تساءلت يوما ماذا يحدث لروحك، لعقلك، لنشاط دماغك؟ ماذا يحدث في جسدك من تغيرات فسيولوجية وأنت نائم بينما كلام الله ينساب في الخلفية؟ هل هي مجرد لحظة خشوع، أم أن وراء هذا الفعل أسرارا لا تدركها الحواس لكنها تغير فيك الكثير؟ هل تعلم أن دماغ الإنسان لا يتوقف عن العمل لحظة واحدة حتى في أثناء النوم؟ هناك موجات دماغية تختلف باختلاف حالة الإنسان: يقظة، نعاس، نوم عميق. وعندما يشغل القرآن في الخلفية يبدأ المخ بالتفاعل، نعم، حتى لو كنت نائما. الدراسات أظهرت أن سماع تلاوة القرآن يحفز موجات ألفا وثيتا، وهي موجات ترتبط بالاسترخاء والسلام النفسي والنوم العميق المريح. وليس هذا فحسب، بل إن استماعك للقرآن أثناء النوم يقلل من نشاط مناطق التوتر في الدماغ ويخفض من مستوى هرمون الكورتيزول، هرمون القلق، فتغفو لا كمن هرب من واقع مؤلم، بل كمن عاد إلى حضن دافئ، إلى بيت آمن. ولكن هل هو مجرد تأثير نفسي، أم أن هناك تأثيرا أعمق، تأثيرا روحيا؟ القرآن ليس صوتا فحسب، إنه غذاء للروح، وللروح منطق لا يدركه علم النفس الحديث بسهولة. حين تنام والقرآن يتردد في الأرجاء فإن روحك وإن كان جسدك ساكنا تكون في حالة إنصات. الروح تستمع، تتطهر، تشفى. قال ابن القيم: القرآن هو الشفاء التام من جميع الأدواء القلبية والبدنية وأدواء الدنيا والآخرة. فهل تعلم أنك عندما تنام وتترك القرآن يعمل فإنك تترك باب الشفاء مفتوحا؟ تترك كلام الله يتسلل إلى جروحك النفسية، إلى مخاوفك، إلى تلك الأحزان التي لا تقال. أنت لا تسمع فقط، أنت تتلقى علاجا يصلح ما أفسدته الحياة. في الحديث الصحيح قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا هلموا إلى حاجتكم، إلى آخر الحديث الشريف. وما أعظم الذكر من القرآن. حين تشغل القرآن وتنام تحيط بك الملائكة ويكتب لك أجر الذكر وأنت غافل نائم. وقد ورد عن بعض السلف أنهم كانوا يحرصون على ألا تنطفئ بيوتهم من صوت القرآن حتى في الليل، فالقرآن في الليل ليس نورا فقط بل حارس. نعم، حين تغفو على صوت الآيات فإنك تحيط نفسك بجند من نور، ملائكة وطمأنينة وذكر. فهل هناك نوم أطيب من هذا؟ أسرار السكينة. لماذا تهدأ نفسك فجأة؟ سؤال قد يخطر ببالك: لماذا أشعر بسكون خاص، براحة غير مفهومة حين أستمع للقرآن قبل النوم؟ الجواب في الآية: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الطمأنينة ليست رفاهية بل ضرورة. وما أكثر الذين يبحثون عن دواء للنوم ولا يعلمون أن بين أيديهم دواء ربانيا مجربا مضمونا لا يحتاج إلى وصفة طبيب. دعني أخبرك بسر صغير: كثير من حالات الأرق والاكتئاب والقلق تستجيب بشكل مذهل لسماع القرآن بتدبر قبل النوم. فهل هو تلاعب في كيمياء الدماغ أم تفاعل بين القلب والسماء؟ الجواب: كلاهما. حين يصبح النوم عبادة وطمأنينة وشفاء. أنت حين تنام والقرآن يتلى لا تنام كغيرك، بل تنام وقد أودعت الليل سرا بينك وبين ربك. أنت حين تنام والقرآن يتلى لا تنام كغيرك، بل تنام وقد أودعت الليل سرا بينك وبين ربك. تنام وأنت تحت جناح ملك، يحتسب لك كل لحظة ذكر وكل لحظة استماع. تنام وقد تركت للقرآن أن يداويك بصمت، أن يربط على قلبك، أن يصلح ذاتك دون أن تطلب منه شيئا. فلا تستهن بهذا الفعل، فقد يكون أحب عمل إلى الله في يومك. قد يكون هو سرك الذي يرفعك ويطهرك ويقويك. جرب أن تنام الليلة فقط بعد أن تقول: اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. ثم شغل تلاوة هادئة واترك الباقي على كلام الله. ولا تنسى
في زمان يبحث فيه الناس عن منومات، أن هناك من وجد النوم في سورة الرحمن. هل فكرت يوما أن نومك قد يكون مناجاة؟ أنت حين تغفو على صوت القرآن فإنك لا تنام وحدك، بل تنام والسماء من فوقك تنصت، والملائكة من حولك تسبح، والرحمة تنزل كسكينة خفية تغشي قلبك دون أن تدري. كل من حولك يرى جسدا ساكنا، لكنه لا يعلم أن روحك في حضرة كلام الله، تتحرك، تتطهر، تشفى. ما أعظمك حين تختار أن تطفئ العالم وتشغل القرآن، فأنت بهذا التصرف البسيط تعلن انتماءك إلى الصف النقي من القلوب، القلوب التي اختارت أن تستودع الليل لله وتوكل السكينة إلى من أنزل السكينة. وفي عالم مليء بالأصوات، بالتشويش، بالضجيج، يصبح قرارك أن تنصت للقرآن حتى وأنت نائم قرارا ثوريا هادئا، قرارا يقول: أنا لا أبحث فقط عن نوم، بل أبحث عن سلام، عن حضن لا يخيف، عن دفء لا يخون، عن وطن أعود إليه كل مساء، اسمه القرآن. تأمل جيدا، ربما في لحظة نوم على صوت آية تمحى ذنوب، تكتب حسنات، تفتح أبواب، تشفى روح، ويقال في السماء: عبدي نام على كلامي فأكرموه. فمن اليوم لا تنسى أن تجعل سريرك منبرا للقرآن وليلك مجلسا مع الله، فلعل تلك التلاوة التي تركتها تعمل بصمت، تعيد ترتيب فوضاك، أو تصلح شيئا فيك لم تجرؤ على إصلاحه في اليقظة. وربما كل الخير الذي تنتظره سيبدأ من لحظة نوم، لكن على صوت الله. ولا تنسى من فضلك الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.